والحدوته بتبدا لما جراني كده بتكون قاعده تلعب بالطاقيه السحريه بتاعتها دي، هي وفريدي وايس كريم والجد الشرير. فمستر ايس كريم كده بيحط فيها حاجه منديل، ورجل الايس كريم برضو وفريدي وكله بيحط كده. وبعد ما عمك فريدي كده حط كده، قامت جيراني ماسكه الطاقيه ورجرجتها رجرجتين، وهي الابتسامه ماسكه وشها بص هتكسره، وطلعت من هي بقى ده كلب ده ولا ايه. بس كلهم كده فضلوا يضحكوا وهي خبته طبعا لانها ما كانتش قصدها تطلع ده. وفضلت تدور تاني في الكوب، لان في كوبايات كتير قوي. ايه ده؟ طلعت ورقه باسم فريدي. يا جماعه انا فهمت دلوقتي، كانوا بيلعبوا استغمايه وكانوا بيعملوا قرعه على اللي هيغني، فاختاروا فريدي اللي هيغني عشان هيلعبوا خلاويص اللي هي استغمايه يعني بالمصري. ففريدي غمض كده، وجراني فضلت تضحك وفضلت وراه بتتسحب وقامت راحه ايه ده؟ تستخبت جوه بطنه. هو انسان آلي يا جماعه ولا الجد الشرير بقى مش متزحلق، خد له رزع بصل على الارض، بس بقى ما اهتمش وبص للغساله كده ومسك راسه. انت هتعمل ايه؟ وجات له فكره سبحان الله، بص للغساله جات له فكره وقام مستخبي جوه الغساله. يا ده انت هتتسلق النهارده، بس استنى. ومستر ايس كريم بقى هيشوف هيستخبى فين. عايز يفتح الاوضه بس مش عايزه تتفتح نهائي. تعمل ايه مستر ايس كريم بقى؟ تتهور. هتعمل ايه؟ راح عشان يخلع الباب التاني برضو ما اتفتحش. هتعمل ايه بقى؟ ايه كده داخل كده عند اوضه فريدي بيدور بيشوف المكان ايه. فخد البطانيه ولا المفرش ده وجرى في اخر لحظه لما فريدي عوج دماغه. هنشوف بقى عمك فريدي هيلاقي مين الاول، لان كده بان الحلقه دي حماسيه يا جدعان، فما تفوتش فيها لحظه يا جدعان، اتفرجوا عليها كلكم ماشي. وايه بقى؟ ايس كريم بقى استخبى بالمفرش ده، رغم ان المفرش الشغلتين كلها هتتكشف. هيتكشف اول واحد. ايه ده كعب الفريدي. كعبلك يا حاج فريدي، وجراني هتلاقيها معاه. بصوا الكعبله يا لهوي عليك يا جراني، مش اللي بيستخبى في بطن الراجل. ايس كريم كده اتلعبك اتوقع في القبو الغريب ده، وفريدي بقى فضل يدور عليه. ده انت اتزنقت زنقه يا مستر ايس كريم، ده انت اتزنقت. ايوه فريدي بقى فضل يضحك عليه. ايه ده؟ انت بتدور على ايه؟ لقى هدوم يا جماعه. فلقى الحته كده وحشه تقريبا كده، هدوم الجد الشرير يا جماعه، بس كان نفس الرقم. ففتح الغسالة يا لهوي وحط الهدوم اللي ريحتها وحشه على الجد الشرير، وشغل على الغساله وحط المسحوق وفضل مستني بقى. يخرب بيتك يا فريدي، ويخرب بيتك يا جد يا شرير. انت ايه اللي بيدخلك جوه يا اخي؟ انا ايه اللي هتاكل رازع بصل على دماغك؟ مش ما سمعتش الكلام. ففريدي كده فضل يضحك عليه وقال له انت جوه، ما عرف اللي جوه بقى. فطفى الغساله وقام نزله تحت. وبعد ما هينزله تحت بقى خلاص كده خسر عمك الجد الشرير، خسر وبقى بيتقرع فراوله. بيضحك بقى، لا سمعوا صوت كده، صوت حاجه خبط كده جوه. فالجد الشرير بيقول له الصوت ده ايه ده؟ صوت ضحك. فلقى الحاجه جراني مستخبيه جوه، فبيقول له ده جراني نامت. ففتح الدش وعلى دماغها ادالها ميه. وفضل بقى فريدي على كده مسكهم هما الاثنين. شوفوا يا جماعه، بصوا كل حته هما الاثنين، قول اي حاجه. ففي اليوم التاني بقى كده فريدي خلاص كسب بقى، بس في ناس تانية ما يلا مش مشكله. فكده بيكون اليوم التاني قاعدين يتمشوا في الجنة سيدة الخنزير ومستر ايس كريم، وقاعدين ياكلوا البان. وبقول لها شوفي فكعت قامت مفرقعه له. قالت له بص بقى، انا بقول انت اكبر منك ازاي. فهم فرقعها لها رخر وهم بينزلوا على بعض كده. فوقف عند جراني بقى يعملوا ايه؟ فبيشوشها. لو عايزين بقى تعرفوا ايه يا جماعه اللي بيشوشها ليه، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس واستنوا الحلقه الجايه يا جماعه. وكمان انا حابب اشكركم جدا جدا على 600 مشترك، ومش عارفه اشكركم بايه، لكن انا اشكركم جدا على 600 مشترك، وانتوا وصلتوني اللي انا فيه ده. ويا رب نوصل لل1000 مشترك ان شاء الله. حلمي يا جماعه 1000 مشترك. وانتظروا الحلقات الجايه لان عندي حلقات اسطوريه. انتظروا اللي جاي اقوى. سلام يا اخواتي.